حرب هندية على التطبيقات الصينية، وأيضا الآيفونات الجاية بتجيب خصائص ما قد شفناها قبل كذا من ناحية قدرة الكاميرا والسعر الأوفر، وبالتأكيد سامسونج واضح انها قاعدة تخبص شوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول. رواق كذا ما أدري اليوم أحس مستانس معاكم، فالله يا رب يسعدنا أجمعين. أول شيء يتكلم على يوتيوب والميزة الجديدة اللي حينافسوا فيها انستغرام ريلز وينافسوا فيها تيك توك أيضا، وقصاصات من الفيديوات اللي يمديكم تصوروا 15 ثانية في كل قصاصة، وأيضا يمديكم تجمعوهم مع بعض وتصيروا تنشروهم كفيديو. هذه الخاصية تنزل قريبا للتجربة مع بعض المستخدمين، وبعدين حتصير عامة، واحد التوجهات لمنافسة نفس تيك توك وانستغرام من يوتيوب. خلاص ما عاد في هوية مميزة لكل منصة إلكترونية، وهذا الشيء صاير يتعب. يعني معليش، كنا نعرف انه الناس اللي تحب انستغرام يحبوا الاشياء المرئية اكثر، الناس اللي في الفيسبوك يكتبوا كتاباتهم، بس الواقع الحين صار غريب يا جماعة، مرة غريب. المهم هذه الخاصية ايضا حتتيح لكم من خلال التطبيق نفسه حق يوتيوب انكم تضغطوا ضغطة واحدة تصوروا هال 15 ثانية، او تستمروا في الضغط على نفس زر التسجيل وتسجلوا أكثر من 15 ثانية. فما أدري حتى ليش هذه القاعدة اللي حطوها كسروها. ولكن وفيسبوك قاعدين يضبطوا الأمور بخاصية 90 يوم لعمر الخبر. فنتكلم على فيسبوك قاعدين يطلعوا خاصية جديدة. هذه الخاصية أشوفها جدا جميلة، تكلمت عليها بحلقة 77. الفكرة من هذه الخاصية انه لما اي شخص يجي يشارك خبر من فيسبوك وعمر الخبر اكثر من 90 يوم، حيطلع له تنبيه على الشاشة انه ترى الخبر قديم، صار له حوالي 3 شهور، هل انت متأكد انه انت بتشاركه ولا لا؟ فمنها فيسبوك قللت من الاخبار القديمة المتداولة اللي يمكن اتنفت او اتلغت او صارت اكذوبة او اي شيء، او يمكن انه فيسبوك تقلل من المشاركات الغير مجدية، فشيء كويس. واتوقع التطبيقات الباقية تجيبه. 47 تطبيق لازم تحذفوهم من جوالاتكم، وباختصار الأمر إنه فيها تروجانات مخفية بيّنت نفسها كأنه حميدة، ولكن هذه التروجانات تتعدى النظام وتحاول تطلع لكم دعايات على جوالاتكم بطريقة جبرية، فتطلع الدعاية وانت حتى خارج التطبيق. فهذا الأمر يعتبر جدا سيء، يعني معليش حتى انت ما دريت التطبيق اللي طلع لك الدعاية، وهذا منافي للقوانين. جوجل قاعدين يتخذوا إجراءات مع بعض هذه التطبيقات، ولاحظتوا بعض الأسامي حقت التطبيقات طلعت قدامكم، بل أيضا بعض الشعارات. حين النقطة المهمة انه بعض المطورين اكتشفوا هذا الامر، لكن ما تفاعلت جوجل بشكل جدا فوري لهذا الامر، فبالتالي في نقدر نقول شيء ناقص. ولازم هنا اوضح انه على نظام الاندرويد وعلى نظام الاي او اس اخر سنه 2019 بانت الزياده جدا ضخمه في الميل وير في التطبيقات نفسها وفي الاشياء الخبيثه اللي موجوده في التطبيقات، فالله يعيننا على الجاي يا رب العالمين. نسخه النظام التشغيلي التجريبي اي او اس 14، نسخه البيتا، قاعدين المطورين يكتشفوا فيها اشياء جديده. من الاشياء الرايقه انه نفس الاي او اس 14 تبين لكم مين اللي قاعد يوصل للكليب بورد، اللي هو نقدر نقول بالعربي وشو، تعرفوا لوحة الذاكرة اللي هي لما انتم تسووا كوبي وبيست، قص ولصق، اي شيء تسووا له قص بعدين يروح للذاكرة، تسوي له لصق يرجع من الذاكرة، هذه يسموها كليب بورد. فمع الاي او اس 14 نسخة البيتا خاصية جميلة لقوها المطورين اللي قاعدين يستخدموا نفس هذه النسخة، انه اي تطبيق تفتحه يبين لك نفس النظام، هل هذا التطبيق اول ما فتحته حاول يروح للمعلومات اللي انت ناسخها على نفس الكليب بورد او لا، وبالتالي في معلومات قاعد يطلبها المفروض انه ما يحصل عليها. لازم اريحكم اول شيء، ترى الموضوع ابدا مو امني، ونتكلم على نسخة البيتا، ولكن يبين لكم انه اي تطبيق انتم تفتحوه يحاول يوصل لمجموعة اشياء، هذه الاشياء تهيئه عشان يشتغل بشكل كامل، واحيانا تهيئه انه يحصل على بعض المعلومات يعرف منها وش اهتماماتكم، ومنها يجيب الدعايات الصحيحة. فلما تشوفوا هالتيشيرت قاعد يتحكموا في كل تطبيق وتلاقوا نفس التيشيرتات اللي لابسها كلها سودا وكلها اندر ارمر، اعرفوا انه 60 واحد اشتريت بسبة التطبيقات. بالنسبة لي نفس النوع هذا مريح، فعشان كذا تلاقوني دائما ستاندرد، حتى تلاقيني لو فتحت الدولاب حتلاقوا عندي لونين، اسود كحلي. حياتي كذا. اللي بعده وشو؟ انتقل للهند، والحكومة الهندية تصدر قرار تحجب فيه أكثر من 50 تطبيق، منها التطبيقات تيك توك. ما وضحت الحكومة الهندية هل الأمر أمني أو هل الأمر سيفتي سكيورتي، ما وضحوا وش الموضوع، ولكن تيك توك ينحجب في الهند، وإحنا عارفين أنه التيك توك منشهر هناك بشكل مو طبيعي، بل يعتبر واحد من أساسيات صناعة المحتوى على الشبكات الاجتماعية، له جمهور جدا كبير. بالحين الحكومة أصدرت هذا الأمر، ونخيل غاندي اللي هو رئيس مكتب تيك توك في الهند أصدر التصريح اللي تشوفوه أمامكم على الشاشة، يقول من خلاله أن الحكومة طلعت هالقرار وإحنا بنتماشى مع القرار، ولكن أيضا
أيضا عندنا موعد جلسة مع نفس الحكومة، منها نتباحث ونشوف الأمر وش تبعاته. وواضح يبغوا يحاولوا يضبطوا أمرهم، يرجعوا التطبيق. يعني نتكلم على دخل جدا ضخم في الدعايات. أكيد في الهند ما فيها أكثر من مليار نسمة. الحين نجي على الحكومة الهندية، ليش سووا هذا القرار؟ وش أثر هذا القرار علينا إحنا؟ أوكي، أول شيء الحكومة الهندية يمكن أخذت أحد مسارين: الخيار الأمني في حجب نفس تيك توك والشائعات الكثيرة اللي تصير على تيك توك والتطبيقات اللي موجودة في القائمة، بعضها أنه تخترق المعلومات وعندها شيء أمني، يعني تحصل على معلومات المفروض ما تحصل عليها حتى لو تجسس. المهم، الخيار الثاني انه عندهم مليار نسمة وفوق في الهند، ليه ما يكون عندهم تطبيق بديل لهذا التيك توك؟ ولو رحنا مع هالنظرية ما تنطبق على كل التطبيقات 50 او اللي اكثر من 50، لانه مو كلها مشهورة، ولكن تيك توك بحد ذاته اكثر من مليار مستخدم وموجودين في الهند، والارباح حقت الدعايات تروح للصين. ليش؟ فهنا يمكن الحكومة الهندية يا أخذت القرار الأول أو الثاني، وحتى يمكن الاثنين مع بعض. أيضا عندنا يمكن تيك توك يصير عليه نفس التبعات، يصير تقنين قيود وأشياء زي كذا في الوطن العربي، ولكن حيكون خيار أمني إن صار هذا الأمر. ليش؟ لأنه بعض المبرمجين اللي قدروا يفكفكوا نفس تيك توك بشكل رجعي، ريوايند بروجرامينج نفسه لنفس التطبيق، قدروا يعرفوا أنه هالتطبيق قاعد يحصل على معلومات كثيرة: نوع المعالج، نوع الذاكرة، المساحة التخزينية اللي موجودة، قدرة التوصيل اللي موجودة عندك، نوع الاتصال، أي مشغل، معلومات كثيرة قاعد يحصل عليها التطبيق. بل إنه بعضهم ادعى إنه التطبيق يضع ملف عندكم في الجهاز، هذا الملف يبنى بكمية ضخمة من المعلومات أثناء استخدامكم للتطبيقات، فالتطبيق يعرف عوائدكم. انتقل لشركة سامسونج اللي يمكن للأسف تجيب لنا تخبط مع إطلاق نسخة S20 لايت. متى يطلقوا هذه النسخة؟ نهاية السنة على شهر أكتوبر. ولو لاحظتوا الرتم اللي صار العام الماضي كان فيه نفس الأمر، نهاية عام 2019 جتنا نسخة S10 لايت. طيب اللي استثمر في S10 بداية السنة و S10 بلس، اللي استثمروا في النوت وبعدين جت نسخة S10 لايت، هذا الأمر شوي محير ومربك. بل إنه يبين لنا إنه سامسونج نعم قاعدة تعطينا آخر التقنيات، ولكن تسويقيا كانوا أضبط عام 2017 و18، كان الوجهة معروفة. مع 19 والحين 20 لو انطبق كلام اللايت هذا ما قاعد يبان لنا نفس الباقة. أذكر الأيام لما سامسونج نفسها تطلع مثلا الجالكسي S7 ويطلعوا S7 بلس على سبيل المثال، يطلعوا نسخة الأكتيف، يطلعوا نسخة اللايت، يطلعوا النسخ مع نفس النسخة الأساسية، مو بعد ما يصدر سلسلة ثانية أو شيء ثاني. بل أنه بعض التسريبات تقول أنه S20 لايت يمكن يحصل على قلم. يعني خير، ما خربوها كذا لو سووا هذا الأمر. المهم، ما علي بالS20 لايت، علي من النوت 20 اللي من الغلاف بان لنا أنه في أشياء جدا كثيرة تأكدت. أولا، القلم انتقل للجهة الثانية فصار القلم عكس الكاميرا، هذا يعني أنه نفس الميكانيزم نقدر نقول الميكانيكية الداخلية للكاميرا أكبر وأفضل، وإن شاء الله هتعطينا خصائص أفضل. أيضا نتكلم على كاميرا ثلاثية أساسية مع تايم أوف فلايت اللي هو كاميرا 3D، مع أيضا الكاميرا الخامسة اللي هو أو الفتحة الخامسة اللي موجودة حقة الفلاش. الكاميرات الثلاثة مهما كان التباعد حقهم نقدر نقول حتكون عريضة جدا أو مقربة أو حتى أي شيء، المهم حيكون في قدرة جدا عالية. ولكن أيضا بان لنا إن اليو اس بي تايب سي موجود، الميكروفون حيكون جنب اليو اس بي تايب سي، وما بين اليو اس بي تايب سي ومنفذ القلم نفسه حيكون عندنا السبيكر موجود. فهنا نعرف إنه أيضا القدرات اللي موجودة في هذا الجهاز يمكن تكون جدا كويسة. الشاشة حتكون مسطحة في أحد النسخ ولكن مش كل النسخ. وأيضا نتكلم على الفولد في نسخته الثانية. وهنا نجي لأمر ثاني، فالفولد بنسخته الثانية مع التسريب الأخير تأكد لنا إنه طريقة الصفط وطريقة الكاميرا حتكون مختلفة. فأول ما تشوف الجهاز من الجهة الداخلية اللي هي الشاشة اللي تنطوي حتلاحظوا أنه مكان الكاميرا غلط، فجاي في نصف أحد الجهات، ولكن لما تقسموا هذه الشاشة بطريقة منطقية حتلاحظوا أنه لا، جاية الكاميرا صح. الحين أيضا لو رجعنا لأحد التقنيات اللي وجدت مع أجهزة شاومي، كانت الكاميرا موجودة فوق أو تحت، والكاميرا نفسها فيها نمط تعديل اتجاه. كيف؟ فانت اللي تصير لما ماسك الفولد وقاعد مثلا تتكلم مع اجتماع وتطالع نص الشاشه، حيكون في تعديل ميكانيكي شوي للاتجاه، وهذا الشيء يصير برمجيا، ما ادري، مجرد يمكن يكون موجود. الحين ايضا الفولد في له نسخه اساسيه ونسخة يمكن تكون مخففة. فهنا نرجع لنفس المسألة، يعني نسخة مخففة من نفس الفولد 2 هذه تعني إتاحة نفس الفولد لفئة أكبر من الناس. ولكن ليش ألاقي جهاز صنف كبريميوم بشكل جدا كبير ويمكن المفروض سعره 8000 وفوق
ويطيحوا لنا نسخه ثانيه يحطون لنا ب 6000. فما اعرف ايش اشتري، اخسر كثير ولا اخسر كثير الا. فواضح انه مؤتمر سامسونج القادم حيكون حافل، حيكون فيه اشياء جدا كثيره. متوقع مؤتمر سامسونج يكون في شهر اغسطس باذن 1 اغسطس، في 5 اغسطس حسب التاكيد. خليكم مشتركين ودائما معنا اول باول. طولت عليكم فلازم الحين اختم واقول ايضا من ناحيه الايفونات، قدرات الايفون القادمه بتسجيل ال 4K و240 اطار في الثانيه. ايش يعني هذا الامر؟ تصويركم لل 4K حيكون باطارات متعدده اكثر، وبالتالي قابليه استخدام هذا المحتوى للمونتاج وللتحرير، وايضا انها تبطئ الفيديو يصير برضو جميل، وتناغم وسلاسة الفيديو جدا كبيرة. الشيء الثاني اللي يجي مع نفس الجوالات قلنا انهم 5، في الخامس اللي دائما كان هو الغامض يمكن يكون نسخة ب 500 وشوي دولار. هذه النسخة ما تحوي على ال 5G اللي بينزل مع النسخ الثانية، وبالتالي اسعارهم ترتفع. هالنسخة هي النسخة اللي فيها سعر اقل ومتوازي، لما اقول اقل حوالي 2000 ريال. فمن الحين الى المؤتمر اللي حيكون في شهر سبتمبر باذن الله بحكم العادة لا حد يستعجل يشتري جوال. المهم نتكلم نهاية الحلقة وكل حلقة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن 1 أحد.